بسم الله. في الفيديو هذه ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا الشابيتر الثاني نتاع البارتي الثانيه اللي هي لي ميوتاسيون دي ستركتور ايكونوميك. دونك باش نشوفوا لي ميوتاسيون دو لا كونسوماسيون، باش نعملوا انتروداكسيون في دونك باش نشوفوا شنو باش نراو بالضبط في الشابيتر هذا. دونك احنا شفنا من قبل اللي الكرواسونس ايكونوميك فيها اسبي كونتيتاتيف اللي هي لوغمونتاسيون دورابل دو لا برودكسيون، لكن فيها زاد ان اسبي كاليتاتيف اللي هو لي شونجمون اللي يصيروا او كور دو لا كرواسونس ايكونوميك. شفنا دونك من الاول في الشابيتر الاول لي شونجمون اللي يصيروا في البرودكسيون، معناها كي كونسيرن لي ستركتور برودكتيف. توا ان شاء الله في الشابيتر هذايا باش نشوفوا لي شونجمون اللي يصيروا او كور دو لا كرواسونس ايكونوميك، لكن اللي هما يخصوا المره هذه لا كونسوماسيون. Donc, je vais parler les changements ou les transformations dans les structures de consommation. Bien. Donc, les transformations, les consommations, il y a trois principales modifications ou trois principales mutations. اللي هما أول حاجة باش نحكيو على l'amélioration du niveau de vie. معناها باش نشوفوا أول حاجة كيفاش الكرواسونس ايكونوميك au cours de la croissance économique les niveaux de vie باش يتحسنوا. باش تصير اميليوراسيون دي نيفو دو في. هذا دونك اللي باش نشوفوه ان شاء الله في الفيديو الجاي. باهي في اللي بعدها باش نحكيو من بعد على ليفولوسيون دو لا ستركتور دو كونسوماسيون. دونك باش نشوفوا كيفاش اللي الكرواسونس ايكونوميك elle va entraîner aussi une modification باش تصير تغييرات في ستركتور دو لا كونسوماسيون. دونك هل التغييرات هذه اللي باش تصير في لا ستركتور دو كونسوماسيون اش نقصدوا بها؟ نقصدوا بها كونه التركيبه نتاع الكونسوماسيون لي كومبوزونت الحاجات اللي متكونه منها الكونسوماسيون نتاعنا واللي شفناهم احنا في دوزيام اني اون فالي رابيلي باش نشوفوا اللي باش تبدل. دونك معناها لا بار دو ريفونو اللي هي كونساكري à chaque rubrique de la consommation باش تبدل. باش نشوفوا انهم لي تيب دو كونسوماسيون اللي باش يزيدوا وانهم اللي باش ينقصوا. بيان سور باش نرجعوا عليها دونك افيك ديتاي في لي فيديو اللي بعدها. باهي اونفان الشونجمون الثالث دونك اللي باش يصير باش نشوفوه ان شاء الله في الشابيتر هذا ميوتاسيون دو لا كونسوماسيون يخص لي مود دو في. بيان سور بعد ما حكينا على لاميليوراسيون دو نيفو دو في باش نحكيو زاد على لي ترانسفورماسيون qui vont toucher les modes de vie. Bien sûr لنا فما فرق كبير نعرفوا ما بين niveau de vie والمود دو في كما شفنا في الدوزيام اني. دونك niveau de vie c'est une notion quantitative معناها mesurable، لكن المود دو في c'est une notion qualitative. bien sûr elle n'est pas mesurable، لكن باش نشوفوا شنو هما لي ترانسفورماسيون لي شونجمون اللي يصيروا au cours de la croissance économique et qui concernent les modes de vie. donc ان شاء الله في الشابيتر هذايا باش نشوفوا ثلاثه حاجات. دونك باش نحكيو اول حاجه قلنا عن نيفو دو في، باش نشوفوا اش معناتها نيفو دو في اون فا رابيلي سا ونشوفوا كيفاش نحسبوه ايتترا كومون لو ميزوري. ومن بعد باش نشوفوا كيفاش الكرواسونس باش تحسن في لي نيفو دو في. كيف باش نشوفوا شنو هو ليفي نتاع الكرواسونس على الستركتور دو كونسوماسيون الكومبوزونت هذوك نتاع لا كونسوماسيون. اونفان باش نشوفوا كيفاش زاد الكرواسونس ايكونوميك elle va entraîner une transformation des modes de vie. معناتها طريقة العيش دونك باش تبدل، مش مستوى العيش فقط لكن زاد طريقة العيش. دونك لا فاسون دو فيفر لي مود دو في فون اوسي شونجي. تنشوفوا شنو هما لي برينسيبال دونك شونجمون، شنو هما لي شونجمون باش يصيروا في لي مود دو في. دونك هذا باش نحكيو ان شاء الله في الشابيتر الثاني اللي هو لي ميوتاسيون دو لا كونسوماسيون. ميرسي.
بسم الله الرحمن الرحيم. دونك ان شاء الله في الفيديو هذايا باش نشوفوا الموديفيكاسيون الاولى نتاع لي ستركتور دو كونسوماسيون اللي هي لاميليوراسيون دي نيفو دو في. في لاميليوراسيون دي نيفو دو في عندنا ثلاثه حاجات نحبوا نشوفوهم. دونك اول حاجه يلزمنا نعملوا ديفينيسيون نفهموا واش معناتها نيفو دو في، ومن بعد باش نشوفوا كيفاش نحسبوا النيفو دو في، دونك كومون لو ميزوري بالنسبه لشخص ولا جروب دانديفيدو والا بالنسبه دون ان بيي معناها البوبولاسيون، وفي الاخر باش نشوفوا ان شاء الله شنو هي دونك العلاقه ما بين الكرواسونس ايكونوميك والامليوراسيون دو نيفو دو في، معناتها باش نشوفوا كيفاش الكرواسونس ايكونوميك كيفاش باش تساهم في الامليوراسيون دو نيفو دو في. دونك نبداو ان شاء الله بالبروميير اوبجيكتيف لو نيفو دو في كيما ريناها في الدوزيام اني. اول حاجه لازمنا نعرفوها اللي هي سي اون نوسيون كونتيتاتيف. اش معناتها نيفو دو في اون نوسيون كونتيتاتيف؟ معناتها الي ميزورابل، رانا نجمو نقيسو نحسبو لو نيفو دو في كونتريرمون للمود دو في تشوفوا من بعد دونك اللي هو كاليتاتيف دونك ما نجموش نحسبوه. باهي دونك قلنا نيفو دو في سي اون نوسيون كونتيتاتيف، لكن هو شنو هو بالضبط؟ هو سي لونسومبل دي بيان اي سيرفيس دون بو ديسبوزي ان انديفيدو ou un groupe d'individus pour satisfaire leurs besoins. باهي لأن نحب نسطر على كلمة ديسبوزي. اش معناتها ديسبوزي؟ مش معناها اللي يملكه، ديسبوزي معناها اللي يتحصل عليه. اش معناتها يتحصل عليه؟ معناها حاجه يملكها والا حاجه دونك ان فلو كيما الريفوني يدخل، والا حاجه دونك تتعطى له غراتويتمون او كازي غراتويتمون. دونك هذا اش معناتها يبو ديسبوزي. وعلاش نقولوا دونك لي بيان اي لي سيرفيس دون بو ديسبوزي مش دون بو اشوتي؟ مثلا كي نقولوا اشوتي يولي غلطه ديفينيسيون داكور، والا كيل بو دونك افوار زاد كيف ماهيش صحيحه. دونك لازمنا نستعملوا on peut qui peut disposer والا dont peut bénéficier والا auquel il peut avoir accès. مثلا هذوما نجموا نستعملوهم لي فيرب داكور، لكن qu'il peut acheter c'est faux. باهي علاش قلنا دونك النيفو دو في هو لونسومبل دي بيان اي سيرفيس اللي يتمتع بهم شخص والا مجموعه من الاشخاص؟ على خاطر النيفو دو في يتكون من ثلاثه حاجات دونك اللي هما البوفوار داشا والباتريموان ولي سيرفيس نون مارشون دونت il bénéficie. دونك هذا يهزنا كونه الكالكول نتاع النيفو دو في بالنسبه لان انديفيدو ان جروب دانديفيدو باش نجمعوا الثلاثه حاجات هذوما. دونك بوفوار داشا بلوس باتريموان بلوس سيرفيس نون مارشون. بيان سور بوفوار داشا هو الريفوني ريال، معناتها لونسومبل دي بيان اي سيرفيس كوم بو اشوتي افيك لو ريفوني نومينال. بالنسبه للباتريموان هو لونسومبل دي زافوار، معناها الممتلكات الحاجات اللي يملكها دونك دار ارض كرهبه فلوس في البنك ايتترا. وبالنسبه لي سيرفيس نون مارشون دونك لي سيرفيس اللي يتمتع بهم gratuitement ou quasi gratuitement كيما l'éducation santé etc. دونك هذا كيفاش نحسبوا النيفو دو في نتاع ان سول انديفيدو والا جوست ان جروب دانديفيدو. حتى نشوفوا دونك من بعد كيفاش نحسبوا النيفو دو في دون ان بيي معناها بالنسبه للبوبولاسيون كامله. دونك هذا لوبجيكتيف الثاني نتاعنا، نحبوا دونك نشوفوا كيفاش يتحسب النيفو دو في بلاد في دوله باش نحسب النيفو دو في دون بوبولاسيون. دونك الفورمول النيفو دو في هو il est égal au PIB par habitant. niveau de vie في الدولة يتحسب بالبي بي بار هابيتون، هو نيفو دو في. اش معناتها بي بي بار هابيتون؟ دونك il est égal au PIB نقسموه على البوبولاسيون توتال. دونك نعطيكم اكزامبل، si le PIB est égal à 15 000 millions de dinars معناها 15,000 مليار والبوبولاسيون مثلا 8 ملايين 8 مليون دو بيرسون ولا دابيتون، دونك نيفو دو في موين دون سو بيي. ولنا ناكد كونه كيف نحسبوا نتاع بلاد تاع دوله كامله نحطوا لو نيفو دو في موين. دونك سي اون موين على خاطر بيان سور هو معدل. دونك نقسموا 15,000 مليون دو دينار دونك حولناها لنا دونك اون دينار باش يعطينا دونك ريزولتا اون دينار سور 8 مليون دو بيرسون يعطينا 1875 دينار. اش معناتها؟ معناها النيفو دو في موين دو سو بيي ايت ايغال ا 1875 دينار، معناها نصيب كل فرد من البي بي اللي هو يمثل نيفو دو في دوله il est égal donc à 1875 دينار. باهي توا حكينا كيفاش نحسبوا النيفو دو في، توا باش نحكيو كيفاش نحسبوا ليفولوسيون تاع النيفو دو في، معناتها التطور نتاع النيفو دو في كيفاش يزيد comment il évolue le niveau de vie. التطور دونك l'évolution نتاع niveau de vie اللي هو taux de croissance du niveau de vie il est égal au taux de croissance du PIB par habitant. دونك خاطر قلنا niveau de vie هو ال PIB par habitant، دونك taux de croissance تاع niveau de vie هو بيدها taux de croissance du PIB par habitant. هذه elle est égale au taux de croissance du PIB moins le taux de croissance de la population. Donc نعاود
باش ما نغلطوش فيها هذه النيفو دو في هو البي بي على البوبولاسيون لكن التو دو كرواسونس دو نيفو دو في اللي هي ليفولوسيون تاع نيفو دو في هو التو دو كرواسونس دو بي بي موان التو دو كرواسونس دو لا بوبولاسيون مثلا نقولوا اذا كان البي بي entre deux périodes Z taux de croissance du PIB égale à 5% par exemple ou le taux de croissance de la population est égal à 2%. في الحالة هذه التو دو كرواسونس نتاع النيفو دو في مش يكون بيان سور taux de croissance du PIB moins taux de croissance de la population معناها 5 moins 2 c'est égal à 3%. لأن دونك هكا كيفاش نحسبوا ليفولوسيون لأن حسبت ايفولوسيون دونك ليفولوسيون نحسبها بالتو دو كرواسونس دونك هذه النيفو دو في نعمل بي بي على البوبولاسيون توتال لكن تو دو كرواسونس دو نيفو دو في نعمل تو دو كرواسونس دو بي بي موان تو دو كرواسونس دو لا بوبولاسيون دونك لأن نلقاو حالتين دونك ينجموا يصيروا يا اما تو كرواسونس تاع النيفو دو في يكون بوزيتيف يا اما يكون نيجاتيف في حاله نلقاو بوزيتيف نقولوا فما اميليوراسيون دو نيفو دو في موين دو سيت بوبولاسيون واذا كانوا نيجاتيف بيان سور niveau de vie لنا باش يطيح donc il y a détérioration du niveau de vie moyen de cette population. Donc لاحظوا لنا فما حاجه دونك واضحه بوضوح كونه ما يتحسن النيفو دو في في دوله ما تكون فما اميليوراسيون دو نيفو دو في الا ما يكون التو دو كرواسونس دو بي بي ريال اكبر من التو دو كرواسونس دو لا بوبولاسيون معناتها علاش على خاطر قلنا احنا ما فما اميليوراسيون كاينش اذا كان تو دو كرواسونس تاع نيفو دو في يكون بوزيتيف وهذا ما يكون بوزيتيف الا ما يكون تو دو كرواسونس دو بي بي اكبر من تو دو كرواسونس دو لا بوبولاسيون توتال معناها يلزم الكرواسونس ايكونوميك تكون اكثر من الكرواسونس ديموغرافيك دونك هذه الكرواسونس ايكونوميك بالطبيعه نعرفوا نحسبوها بالتو كرواسونس دو بي بي والكرواسونس ديموغرافيك هي تو كرواسونس دو لا بوبولاسيون دونك يلزم البي بي يزيد اكثر donc il évolue à un rythme supérieur à celui de la population totale pour pouvoir parler d'une amélioration du niveau de vie moyen d'une population quelconque. Donc بعد ما شفنا الديفينيسيون تاع النيفو دو في وكيفاش نحسبوا النيفو دو في بالنسبه لشخص والا بالنسبه للدوله دونك باش نشوفوا توا اهم حاجه في الكور هذا اللي هي الريلاسيون ما بين الكرواسونس ايكونوميك والنيفو دو في معناها باش نشوفوا كيفاش الكرواسونس ايكونوميك تحسن لنا في النيفو دو في اول ايدي دونك عندنا لنا كيلكوز ايدي دونك باش نبداو بالايدي الاولى بيان سور نعرفوا ان الكرواسونس ايكونوميك هي l'augmentation de la production croissance économique, l'aspect quantitatif est l'augmentation durable de la production. Bien sûr, quand la production dit, donc un nombre important de produits. فما mise à la disposition des ménages des produits abondants. فما عدد من المنتوج كبير. Donc هذا باش يتيح les consommateurs. Donc bien sûr باش يلقاو ما يكونسوميو donc plus de produits. Donc une augmentation de la consommation. Bien sûr qu'il y a une augmentation de la consommation, donc il y a amélioration des niveaux de vie. La consommation donc il y a composante في niveau de vie ou plus exactement donc في le pouvoir d'achat. توا نمشيو لفكره اخرى زاد اللي تبين لنا اللي الكرواسونس ايكونوميك تحسن في النيفو دو في اللي هي الكرواسونس اكستنسيف احنا نقولوا فما كرواسونس اكستنسيف وقت اللي لو برودكسيون تكبر سويت ا اون اوغمونطاسيون دو فاكتور ترافاي او دو فاكتور كابيتال او لي دو او ميم طون بيان سور انا باش ناخذوا الفاكتور ترافاي دونك وقت اللي تبدا فما كرواسونس اكستنسيف معناها باش لازمنا نزيدوا في عدد الخدامه دونك اون فا كريي دي زومبلوا والوقت اللي باش نخلقوا مواطن شغل جديده بيان سور باش نعطيو دي ريفوني جدد باش نعطيو دي سالير جدد دونك البوفوار داشا باش يزيد خاطر البوفوار داشا هو الريفوني سور لي بري دونك كيف الريفوني يزيدوا دونك بيان سور البوفوار داشا باش يتحسن اي بويسكو البوفوار داشا هو جزء من نيفو دو في دونك il y a amélioration du niveau de vie. مش كان الكرواسونس اكستنسيف تعطينا امليوراسيون دي نيفو دو في حتى الكرواسونس انتنسيف اللي هي قلنا دونك جايه من لاميليوراسيون دو ليفيكاسيتي دي فاكتور دو برودكسيون. كيفاش الحكايه هذه؟ نعرفوا اللي الكرواسونس ايكونوميك انتنسيف دونك elle permet de réaliser des gains de productivité. les gains de productivité حكينا عليهم قبل معناتها les gains اللي هما ناجمين على l'amélioration de la productivité كيف البرودكتيفيتي تحسن لونتربريز تحصل دي غان لكن لي غان هذوما مش باش تستفادوا منهم كان لي زونتربريز باش تستفادوا منهم تو لي اجون ايكونوميك نبداو بلي اجون الاولين اللي هما لي ترافايور ولي بروبريتير دو كابيتال دونك بيان سور هذوما
قلنا les travailleurs les salaires نتاعهم باش يزيدوا puisque donc فما des gains de productivité و les propriétaires du capital les profits نتاعهم les dividendes نتاعهم باش يزيدوا دونك هذوما الاثنين باش يتحسن البوفوار d'achat نتاعهم d'accord donc كيف باش يتحسن البوفوار d'achat نتاعهم donc فما amélioration du niveau de vie de ces deux agents là اللي هما les travailleurs les propriétaires اللي هما après tout ce sont des ménages باهي و les entreprises Bien sûr, les entreprises, le profit نتاعها باش يكبر donc باش تطيح les prix كي باش تطيح les prix les consommateurs باش البوفوار d'achat نتاعهم باش يزيد دونك لنا نفسرها هذه النقطة هذه بالباهي دونك وقت اللي تصير فما gain de productivité le profit نتاع l'entreprise il va augmenter donc باش نجم تطيح في les prix وقت اللي تطيح l'entreprise في les prix البوفوار d'achat نتاع les consommateurs باش يكبر d'accord و puisque البوفوار d'achat باش يكبر donc فما amélioration du niveau de vie B بالطبيعة على خاطر البوفوار d'achat هو جزء من niveau de vie قلنا اللي niveau de vie فيه البوفوار d'achat وفيه donc الباتريمون وفيه les services non marchands آخر agent donc اللي هو l'État bien sûr قلنا les gains de productivité ils vont profiter aussi à l'État كيفاش خاطر les profits نتاع les entreprises باش يزيدوا وكيف les revenus نتاع les travailleurs les propriétaires باش يزيدوا donc هذوما باش يدفعوا أكثر des taxes d'accord donc femme augmentation des taxes et des impôts ou bien sûr qu'il يزيدوا les taxes ou les impôts recettes de l'État باش تزيد recettes publiques باش تزيد وقت اللي الريسيت تاع l'État باش تزيد l'État باش تزيد في les dépenses نتاعها donc اللي دخلوا l'État تعاود تعمل بيه donc des investissements يسموا les dépenses publiques اللي هما تعمل بهم les services publics donc les services نتاع l'éducation والsanté etc باش يزيدوا donc وكيف les services هذوما باش يزيدوا les services نتاع l'éducation والsanté والsécurité etc donc bien sûr النيفو دو في باش يتحسن على خاطر قلنا اللي هذوما les services non marchands كتذكروش في الديفينيسيون نتاع النيفو دو في هما جزء من نيفو دو في donc لنا il y a amélioration du niveau de vie donc هذوما هما donc شفنا لنا 5 idées الكل في الكل كيفاش الكرواسانس économique elle permet d'améliorer le niveau de vie. Voilà, donc merci. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في الفيديو هذه دونك باش نشوفوا اخر حاجه في الشابيتر les mutations de la consommation اللي هي l'évolution de la structure de consommation. donc كنا شفنا قبل في الشابيتر هذا le niveau de vie معناها l'amélioration du niveau de vie ومن بعد شفنا l'évolution des modes de vie ومن بعد شفنا توا باش نشوفوا ان شاء الله l'évolution de la structure de consommation. donc باش نشوفوا ان شاء الله ثلاثه حاجات. اول حاجه باش نفهموا واش معناتها structure de consommation d'accord ومن بعد نشوفوا كيفاش نحسبوا structure de consommation ومن بعد باش نشوفوا كالعاده دونك l'objectif principal نتاعنا اللي هو relation ما بين الكرواسانس économique et l'évolution de la structure de consommation.
نبداو مالا مع l'objectif لول. Donc je معناتها structure de consommation. La structure de consommation désigne la répartition des dépenses de consommation entre les différentes rubriques. باهي اش معناتها هذا؟ بلغة أخرى structure de consommation, il s'agit de répondre à la question comment consommer. معناتها معنا في النيفو دو في قلنا باش نجاوبوا على الكيستيون كومبيان. تو باش نشوفوا comment je معناتها مناش متكونه de quoi est composé nos dépenses de consommation. معناها les dépenses اللي باش نصرفوهم في الكونسوماسيون اللي سميناه البودجي هذاك dépenses de consommation نقولوا dépenses de consommation والا بودجي. البودجي هذاك فاش باش تصرف شنو ما لي دونك كل بارتي منه شنو لي روبريك اللي باش تمشي لهم. لي روبريك هذوما شفناهم دونك لي روبريك دو كونسوماسيون شفناهم في الدوزيام اني دونك نذكروا بهم عندنا 7 روبريك. D'accord. Rubrique l'oula. Donc on dit rubrique de consommation ou elle on dit fonction de consommation ou on dit زاد poste budgétaire. اش معناتها؟ معناتها الست rubriques اللي تتقسم عليهم dépenses de consommation اللي هما l'alimentation, l'habillement, l'habitation, l'hygiène et soins, enseignement culturel loisirs, ومن بعد transport et télécommunication وانفان اخر rubrique اسمها autres dépenses. معناتها لي dépenses اللي باش نصرفهم اني نتاعي باش يمشيو في حاجه من السبعه هذوما. داكور. يا اما في الماكله اليمونتاسيون ولا في الابيمون ولا في ليجين سوان ولا في الانسينيومون ايتترا ولا في اوتر ديبونس. دونك اوتر ديبونس فيها لاشا دو بيجو فيها لي ديبونس ادمينستراتيف ايتترا. داكور. دونك هذاش معناتها ستركتور دو كونسوماسيون. مناش متكونه الكونسوماسيون مناش متركبه تركيبه ستركتور هي تركيبه نتاع الكونسوماسيون. دونك باش نحسبوا التركيبه هذه الستركتور دو كونسوماسيون نستعملوا لو كوفيسيون بودجيتير. Donc le coefficient budgétaire. Donc bien sûr عندنا 7 coefficients budgétaires. علاش 7 علاش 7 على خاطر les rubriques هذوكم 7 كل rubrique نتاع consommation عندها coefficient budgétaire خاص به. D'accord. Donc عندنا 7 coefficients budgétaires. شنو هو الcoefficient budgétaire؟ هو c'est il mesure la part des dépenses de cette rubrique là dans les dépenses totales de consommation. اش معناتها؟ معناتها الcoefficient budgétaire نتاع une rubrique شنو قلنا اون روبريك تنجم تكون اليمونتاسيون تنجم تكون ابيتاسيون هيك السبعه هذوكم اللي شفناهم. شنو هو الكوفيسيون بودجيتير دون روبريك؟ هو لي ديبونس نتاع الروبريك هذيك دو سيت روبريك والا ريلاتيف ا سيت روبريك sur les dépenses totales de consommation. Dépenses totales de consommation اللي سميناهم زاده البودجي. دونك بودجي والا ديبونس توتال دو كونسوماسيون. معناها نقسم لي ديبونس الخاصين بالروبريك هذيك على لي ديبونس اللي مخصصهم الكل للمصروف اني. بار اكزومبل اذا كان نحب نحسب مثلا لو كوفيسيون بودجيتير دو لاليمونتاسيون نعمل الديبونس نتاع لاليمونتاسيون على الديبونس توتال دو كونسوماسيون والا لو بودجي توتال. مثلا نقول مثلا مخصص ديبونس توتال الكل اللي باش نصرفهم هما 500 دينار منهم 100 دينار باش نخصصها للاليمونتاسيون. دونك في الحاله هذه لو كوفيسيون بودجيتير نتاع لاليمونتاسيون نطبق الفورمول هي ديبونس داليمونتاسيون معناها 100 دينار على الديبونس توتال دو كونسوماسيون اللي هي 500 دينار fois 100 bien sûr. donc 100 sur 500 fois 100 تعطيني 20%. اش معناتها؟ معناتها cette personne là consacre 20% de son budget والا de ses dépenses totales de consommation كيف نقول budget هما dépenses totales de consommation. داك معناتها budget total. donc consacre 20% de son budget total pour l'alimentation والا pour les dépenses d'alimentation. هذا دونك كيفاش نحسبوا لو كوفيسيون بودجيتير. بيان سور لنا عطيت اكزومبل الاليمونتاسيون كيف بالنسبه لي زوتر روبريك. مثلا باش نعمل كوفيسيون بودجيتير دو لابيتاسيون نولي نقسم لي ديبونس اللي مخصصهم للابيتاسيون على ديبونس توتال. داكور ايتترا. دونك عندنا 7 كوفيسيون بودجيتير اللي نجموا نحسبوه. نجيو توا للوبجيكتيف الاخراني. دونك اهم اوبجيكتيف عندنا في الكور هذايا اللي هو الريلاسيون ما بين الكرواسونس ايكونوميك والستركتور دو كونسوماسيون. معناها كيفاش شنو يصير لها هالستركتور دو كونسوماسيون هذيا او كور دو لا كرواسونس ايكونوميك. باهي هل التغيرات هذه لي شونجمون ليفولوسيون تاع ستركتور دو كونسوماسيون تتلخص
se résume en 3 lois. Les 3 lois هذوما donc اسمهم les lois d'Engel donc ما عادش نسميوهم donc باسمهم donc juste نقولوا les lois وكهو اللي de l'évolution de la structure de consommation. باهي شنو هما les 3 lois 3 قواعد هذوما شنو هما؟ أول لوا تخص l'alimentation. Le coefficient budgétaire dans l'alimentation معناها les dépenses d'alimentation sur les dépenses totales de consommation. شو يقول لك اللوا الأولى؟ تقول لك lorsque le revenu augmente le coefficient budgétaire de l'alimentation diminue. Donc, loi l'oula, première loi, lorsque le revenu augmente, chisir, le coefficient budgétaire d'alimentation, bien sûr, نحكي على l'alimentation, diminue. Ben, je معناتها les dépenses d'alimentation augmentent moins que le revenu. Ben, هذه لنا الحاجة هذه نحب نوقفها. كي نقول أني coefficient budgétaire de l'alimentation diminue. راهو مش معناها لي ديبونس داليمونتاسيون ديمينيو رد بالك الديبونس داليمونتاسيون راهم ديما يزيدوا لي ديبونس الكل يزيدوا كو سوا دو لاليمونتاسيون والا دي زوتر بوست بودجيتير الكلهم يزيدوا لكن شنو اللي ينقص؟ اللي ينقص لنا الكوفيسيون بودجيتير. اش معناتها الكوفيسيون بودجيتير؟ معناتها البار دو لاليمونتاسيون دون لو ريفونو هي اللي تنقص. لكن الديبونس نتاع الاليمونتاسيون ديبونس داليمونتاسيون راهي ما تنقصش. مالا شو يصير لها؟ elle augmente moins que le revenu. dépense d'alimentation صحيح elle augmente راهي elle augmente moins que le revenu معناها تكبر اقل من الريفوني. مثلا انت الريفوني نتاعك زاد 20% الديبونس داليمونتاسيون زادت ب 10% هكاو. في الحاله هذه البار دو لاليمونتاسيون مش يصير لها شنو؟ مش يصير لها ديمينيسيون. دونك اللي تنقص رد بالي هي البار ماهمش الديبونس. راهم الديبونس داليمونتاسيون اوغمونت لكن اوغمونت ا ان ريتم موان زيلفي كو سولوي دو ريفونو. دونك هذه هي البروميير لوا. الدوزيام لوا يخص لي زوتر بوست اللي هما ابيمون ابيتاسيون. باهي في الدوزيام لوا هذه اش باش نقولوا؟ باش نقولوا اللي lorsque le revenu augmente donc ديما lorsque le revenu augmente اش باش يصير؟ le coefficient budgétaire نتاع les deux postes هذوكم اللي هما habitation et habillement reste stable. معناها البار نتاع الريفوني تقعد هي بيدها. مثلا اني ريفوني نتاعي زاد البار نتاع اللي مخصص فيها للابيمون والابيتاسيون قعدت هي بيدها. داكوغ دونك البار دو سي rubrique dans le revenu reste stable. donc اش معناتها هذا البار ريست ستابل؟ معناها الديبونس يصير لها الديبونس كما العاده قلنا الديبونس تكبر. الديبونس دونك اللي تقعد ستابل هي البار. داكور الديبونس نتاع لي دو روبريك هذوما نتاع لابيمون والابيتاسيون شي يصير لها ال اوغمونت au même rythme que celui du revenu. Que le revenu, voilà, que celui du revenu. D'accord? Donc, lorsque le revenu augmente, le coefficient budgétaire de l'habitation et l'habillement reste stable. Les dépenses d'habillement et d'habitation augmentent au même rythme que celui du revenu. Donc, تقعد stable هي البار. الديبونس augmente au même rythme. شفنا مع l'alimentation الديبونس augmente moins vite. هذا augmente au même rythme. كي نجي نحكي على البار لنا تنقص البار لنا تقعد ستابل. داكور دونك هذم هما لي دو بروميير لوا. دونك نجيو للوا الاخرانيه اللي هي تخص لي سيرفيس كيما الترونسبور كيما التيليكومونيكاسيون كيما ليدوكاسيون سانتي ايتترا. باهي دونك شو يصير لهم السيرفيس هذو؟ لوسكو لو ريفوني اوغمونت كالعاده لو كوفيسيون بودجيتير دي سيرفيس المره هذه il اوغمونت. اش معناتها كوفيسيون بودجيتير دي سيرفيس؟ معناها البار خاطر كوفيسيون بودجيتير هو بيدو البار دي سيرفيس دون لو ريفوني اوغمونت. اش معناتها؟ ولي ديبونس يصير لهم لي ديبونس دي سيرفيس المره هذه augmente plus vite que le revenu معناتها à un rythme plus élevé que celui du revenu. donc نعاود نلخصهم. lorsque le revenu augmente بالنسبه للاليمونتاسيون البار نتاعها دون لو ريفوني ديمينو. شوف شحكيت قلت البار دو لاليمونتاسيون ما باش نحكي على البار دو لاليمونتاسيون. شو بار دو لاليمونتاسيون ديمينو. داكور بالنسبه للبار je dis bien le part de l'habitation et habillement
reste stable. تقعد هي بيدها كالعادة البار. بالنسبة للبار دي سيرفيس elle augmente. دونك هذه لخصتهم لي تروا لوا. هذوما تو نفس لي لوا نحب نحكي، لكن ما نحكيش بالبار، نحكي بالديبونس داليمونتاسيون. شنو اللي نقول؟ ما عادش نقول ديبونس داليمونتاسيون ديمينوي، لا، نقول dépenses de l'alimentation augmente à un rythme moins élevé que celui du revenu. داكوردو؟ كي نحب نحكي بالديبونس. كيف نحب نحكي كالعادة بالديبونس لنا شنو نقول dépenses de l'habillement et l'habitation augmente au même rythme, d'accord, que celui du revenu. Ou qui نحب نحكي على les services, on dit les dépenses des services augmentent à un rythme plus élevé que celui du revenu. Donc إذا كان باش نحكي باللي بار نقول حاجة، وإذا كان باش نحكي باللي dépenses نقول حاجة أخرى. Voilà, donc هذم هما donc les trois grands changements اللي يصيروا اللي يخصوا les dépenses, la structure de consommation. Merci. بسم الله. في الفيديو هذه ان شاء الله باش نشوفوا دونك دوزيام ميوتاسيون دي ستركتور دو لا كونسوماسيون اللي هي لا ترانسفورماسيون دي مود دو في. وشفنا المره اللي فاتت دونك الشونجمون الاول اللي يصير في الكونسوماسيون او كور دو لا كرواسونس ايكونوميك اللي هو لاميليوراسيون دي نيفو دو في. المره هذه باش نحكيو على ترانسفورماسيون دي مود دو في. باهي دونك باش نشوفوا حاجتين ان شاء الله. دونك الحاجه الاولى باش نشوفوا واش معناتها مود دو في. دونك اون فا رابيلي ديفينيسيون دو مود دو في، ومن بعد باش نشوفوا شنو هما اكزاكتومون لي ترانسفورماسيون اللي يصيروا في المود دو في او كور دو لا كرواسونس ايكونوميك. نبداو مع l'objectif الاول اللي هو définition du mode de vie. Donc notion شفناها من deuxième année. C'est une notion qualitative. Donc عكس النيفو دو في اللي ريناه المره اللي فاتت سي اون نوسيون كونتيتاتيف، معناها نيفو دو في نجموا نحسبوه، لكن المود دو في ما نجموش نحكيو على ميزور، ما نجموش نقولوا ميزوري لو مود دو في على خاطر سي اون نوسيون كاليتاتيف، سي اون كاليتي ماهوش كونتيتي. باهي لكن المود دو في شنو هو؟ دونك سي لونسومبل دي مانيير دو فيفر دان انديفيدو او جروب d'aindividus. معناها طريقة العيش، كي نقولوا مانيير دو فيفر لي فاسون دو فيفر، داكور، فاسون دو كونسومي. كيفاش معناها هذه لو مود دو في لنا il s'agit de répondre à la question comment consommer. مش كيما النيفو دو في il s'agit de répondre à la question combien. داكور، دونك في النيفو في المود دو في باش نحكيو على كومون، ماش نحكيو على كيفية طريقة استهلاك. دونك هالمود دو في هذايا il dépend de plusieurs facteurs. اول حاجه تحدد لنا طريقه العيش نتاعنا هو مستوى العيش، لو نيفو دو في اللي شفناه المره اللي فاتت. دونك هو اول فاكتور ياثر في المود دو في. دونك الانسان في طريقه العيش نتاعو يتاثر بمستوى العيش، سي نورمال. دونك كل واحد دونك حسب النيفو دو في نتاعو كيفاش باش يعيش. لكن مش كان النيفو دو في، فما دوتر فاكتور نسميهم لي فاكتور سوسيولوجيك والا لي فاكتور سوسيو ايكونوميك، كيما الميليو سوسيال مثلا، لاج، لو سكس، لي تراديسيون، ايتترا ايتترا. دونك هذا اش معناتها مود دو في. نتعداو تو لوبجيكتيف الثاني واللي هو الاهم في المود دو في، اللي هي العلاقه ما بين الكرواسونس ايكونوميك والمود دو في. معناتها شنو هما اكزاكتومون لي ترانسفورماسيون، شنو هما التحولات اللي يصيروا في المود دو في او كور دو لا كرواسونس ايكونوميك. باهي فما اكزاكتومون دونك زدنا نشدوهم، فما 4 ترانسفورماسيون، فما 4. داكور، دونك il y a 4 transformations qui ont lieu, qui touchent le mode de vie au cours de la croissance économique. شنو هما les 4 transformations؟ Transformation الأولى، donc premièrement, on constate un progrès spectaculaire des modes de vie. اش معناتها progrès spectaculaire؟ معناتها فما تحسن في نوعية العيش. Bien sûr, la croissance économique, tatina donc diversification, fait l'alimentation, fait l'habillement, fait le logement. Donc l'habillement, je suis plus pratique. L'alimentation, je suis plus diversifié. Le transport, il est plus rapide. Donc la qualité, donc la qualité de la vie. Donc avec un progrès spectaculaire des modes de vie. Donc femme amélioration de la qualité donc de la vie. Donc il y a transformation des habitudes de consommation. Et puis, modification
modification l'oula. الثانية deuxième modification تخص l'uniformisation des modes de vie. نقولوا uniformisation وإلا زاد نجم نقولوا عليها donc نقولوا uniformisation ou bien نقولوا زاد homogénéisation. homogénéisation والا uniformisation des modes de vie. اش معناتها هذا؟ معناتها كونه لي مود دو في مش يوليو متقاربين متشابهين، معناها tout le monde consomme de la même façon. D'accord. ما قلنا احنا اللي croissance économique عملت amélioration في النيفو دو في. دونك ولاو فما de nouvelles innovations commerciales، الببليسيتي وكل les grandes distributions والفونت à crédit etc. دونك هذوكم خلاو الناس يكونسوميو بنفس الطريقة. Les modes de vie tendent à se rapprocher dans l'alimentation, dans l'habillement, dans l'éducation, les équipements de ménage, etc. Donc اليوم نلاحظوا اللي الناس الكل يكونسوميو بنفس الطريقة. معناها مثلا ناخذوا l'habillement راهو كون الناس الكل تلبس بريسك في نفس الستيل، الناس الكل سروال وشميز ولا سروال وبنطلون. مثلا في لي تليفون الناس الكل تستعمل في لي تليفون بورتابل. ندخلوا في الديار نلقاو بريسك لي ميم زيكيبمون، الناس الكل عندها فريجيدير وتلفزه etc. دونك نلقاو كونه فما uniformisation معناها توحيد. homogénéisation homogène معناها كيف d'accord. Donc les modes de vie sont devenus semblables, ils sont rapprochés. حتى les ménages اللي يسكنوا في les régions rurales معناها في الريف etc. ولاو عندهم mode de vie يشبه les milieux urbains bien sûr grâce للتلفزيون والببليسيتي etc. Donc الناس كلها تأثرت بسو qu'on appelle l'American way of life معناها طريقة العيش الأمريكية اللي هي دونك تعديت عبر الإعلام etc. ب الترانسفورماسيون الثالثه. دونك الترانسفورماسيون الثالثه عكس الثانيه، مي بيان سور ما فماش تناقض. نفسروا علاش. الثالثه هي لا ديفيرونسياسيون دي مود دو في. دونك فما ديفيرونسياسيون في لي مود دو في. دونك كيفاش تقول لي فما اوموجينيزاسيون وفما ديفيرونسياسيون؟ اي بان وي معناها اون ميم طون فما اوموجينيزاسيون معناها الكل كونسوميو كيف، لكن في وسط الاوموجينيزاسيون هذيك موجوده ديفيرونسياسيون. كيفاش؟ نعطيكم اكزامبل بسيط. مثلا الناس الكل تستعمل لي فواتور داكور. دونك لنا هذه شنو هي؟ هذه اوموجينيزاسيون. كل واحد الناس الكل تستعمل في لو ميم بيان اللي هو لا فواتور، لكن راهو كونوا لي فواتور هذوك ماهمش كيف. دونك حسب لي نيفو دو في داكور. فما شكون يركب في فواتور دونك دو هوت جام، وفما شكون يركب في فواتور دو باد جام. كيف مثلا في التليفونات راهو الناس الكل تستعمل في التليفونات. دونك هذه اوموجينيزاسيون. لكن انسان يستعمل تليفون دونك يسوى 2000 ولا 3000 دينار، وانسان يستعمل تليفون يسوى 50 دينار. دونك واحد هوت جام واحد باد جام. دونك هذه ديفيرونسياسيون. دونك فهمنا ديفيرونسياسيون هي دونك تصير علاش؟ سي غراس على ديفيرسيفيكاسيون دو لوفر. الكرواسونس ايكونوميك هي اللي عطاتنا منالينا الديفيرسيفيكاسيون في البرودكسيون. دونك ولا عندنا برودوي دو هوت جام اي برودوي دو باد جام داكوغ. دونك صحيح لي ميناج يكونسوميو لي ميم برودوي معناها دي برودوي كي سو رابروش، لكن ماهمش ايدونتيك ماهمش لي ميم برودوي بالضبط. دونك فما اون سو كون ابل ديفيرونسياسيون دي مود دو في. باهي دونك الشونجمون الرابع والاخير اللي يخص اللي صار في المود دو في هو لوتيليزاسيون دو طون، استعمال الوقت. دونك كيفاش تقسيم الوقت؟ بيان سور هذا يقول قال شنو علاقته بالكرواسونس ايكونوميك؟ اي بان عنده علاقه بالكرواسونس ايكونوميك بويسكو ما نرينا الكرواسونس ايكونوميك حسنت في البرودكتيفيتي اللي هذا يخلينا تصير بيس في الطون دو ترافاي. معناها اللي كنا نصنعوه معناتها برودكتيفيتي تحسنت، معناها اللي كنا نصنعوه في وقت معين واللي نصنعوه في وقت اقل داكور. دونك هذا يخلينا اكثر نتاع طون ليبر. دونك فما الطون ليبر نتاعنا باش يزيد. وكيف يزيد الطون ليبر؟ بيان سور ما عادش نخصوا اغلبيه الوقت ما عادش مخصصه للخدمه للترافاي نو، ولا دونك فما مساحه اوسع مخصصه للوزير اي لي زاكتيفيتي كولتوريل. دونك ولات فما دو نوفيل زابيتود دو كونسوماسيون. دونك اوغمونتاسيون دو طون ليبر ولا عندنا دونك اكثر طون ليبر. دونك هذا اللي خلانا دونك نخصوا اكثر وقت للوزير اي لي زاكتيفيتي كولتوريل. دونك هذم هما لي 4 موديفيكاسيون اللي يصيروا في المود دو في او كور دو لا كرواسونس ايكونوميك. نعاودوهم رابيدمون دونك نلخصهم. أول موديفيكاسيون هي
قلنا تصير amélioration de la qualité de la vie معناتها اللي سميناه progrès spectaculaire donc des modes de vie قلنا كل شيء ولا confortable l'habillement ولا plus pratique le transport plus rapide etc. ثاني حاجة قلنا فما صارت uniformisation ما هو إلا homogenisation معناها الناس الكل تكونسومي بنفس الطريقة. ثالث حاجة قلنا فما différenciation في وسطك الهوموجينيزاسيون هذيك الناس الكل تكونسومي بنفس الطريقه لكن فما دي برودوي دو هوت غام اي دو برودوي دو با دو غام سي غراس على ديفيرسيفيكاسيون اللي لقيناها مع الكرواسونس ايكونوميك. واخر ترانسفورماسيون هي لوتيليزاسيون دو طون قلنا غراس à l'amélioration de la productivité au cours de la croissance ولات فما بيس دو طون دو ترافاي اللي هذا خلى الطون ليبر دونك يزيد مادام عندنا طون ليبر اكثر دونك ولينا نخصصوا اكثر وقت للوزير دونك التفرهيد والنشاط الثقافي etc. etc. Merci.